اليوم سويت السلطة اليونانية، لكن فيها إضافات شوية من عندي، راح أوريكم شلون. أهم شيء طريقة تقطيع الخضار حق كل سلطة عشان تشهي وتفتح النفس، إنكم تقطعون كل نوع خضرة عكس الثاني، يعني شيء مدور، شيء مفروم. أنا استخدمت البصل الأبيض أفضل، فرمته بهالشكل، أحس إن البصل الأحمر للطبخ أحسن. والفليفلة الخضراء نقطعها بهالشكل، cherry tomato، حطيت ألوان جي شكله يصير حلو. الزيتون استخدمت نوعين، أخضر وأسود. نشيل منه البذر باستخدام هذه الأداة، ماخذتها من ويليام أند سوناما. الحين نسوي ال dressing، وإذا تبون ال dressing يختلط عدل أحسن تخلطونه بقرشة. ملعقتين كبار من خل العنب، وملعقتين كبار عصير ليمون، و5 ملاعق كبار زيت زيتون، ملعقة كبيرة من Dijon mustard، ملعقة صغيرة من الأعشاب.